عم تشوف كلش عم يضرب علينا الاسد، تعال تفرج على الصواريخ الفيل، كل يوم 50 مرة عم يضرب علينا. نحن هون شعب مدني اعزل، شو دخل المدنيين اللي هون؟ تهجر اهلها كلها. يعني تفرجوا عليهم لك شهر شو البيوت، دمر البيوت، ما خلى شيء. هاي كلها مرمى فيها. هاي كلها فيها. شو صورت.